ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذتي الأعزاء، مع درس جديد لفورس القوى. Alors, comment peut-on modéliser une action mécanique؟ بطبيعة الحال on modélise une action mécanique par une grandeur physique appelée la force, notée en général par un vecteur F. إذا نقرن كل تأثير ميكانيكي بمقدار فيزيائي يسمى القوة ونرمز له بالمتجهة F. Alors, quelles sont les caractéristiques de cette force؟ أو ما هي مميزات هذه القوة؟ Une force est caractérisée par son point d'application, sa droite d'application, son sens et son intensité. إذا تتميز القوة بنقطة التأثير، خط التأثير، المنحى والشدة. وغنبداو بأول ميزة اللي هي لو بوين دابليكاسيون، وناخذ مثال باش نحددو نقطة التأثير في هذا المثال. On considère une ballon suspendue par un fil. نعتبر كرة معلقة بواسطة خيط. Le fil exerce une action de contact localisée sur le ballon. الخيط يطبق قوة تماس مموضعة على الكرة. Le point A est appelé le point d'application de cette force. النقطة A هي نقطة التأثير في هذا المثال، يعني هي نقطة تماس بين الخيط والكرة. Pour une force de contact localisée, le point d'application est le point où s'applique la force, c'est-à-dire le point de contact entre l'acteur et le receveur de la force. إذا بالنسبة لقوة تماس مموضعة، نقطة التأثير كتكون هي النقطة التي يطبق فيها التأثير، يعني نقطة تماس بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. ملحوظة: Pour une force de contact répartie, le point d'action est le centre de la surface de contact. إذا بالنسبة لقوة تماس موزعة، نقطة التأثير في هذه الحالة هي المركز الهندسي لمساحة التماس. كمثال un livre sur une table. كتلاحظ بأن هنا لا فورس دو كونتاكت اي ريبارتي، يعني مساحة التماس عندي هنا موزعة، عندي القوة هنا موزعة. إذا المساحة ديال التماس كيف كتلاحظ عبارة عن مربع، يعني مجموعة نقط. إذا نقطة التأثير هنا المركز الهندسي لهذا المربع، وباش غنعرفها غندير التقاطع بين قطريه وغنلقى نقطة التأثير. Pour une force à distance, le point d'action est le centre de gravité de l'objet qui subit la force. إذا بالنسبة إلا كانت عندي قوة عن بعد، كتكون عندي نقطة التأثير في هذه الحالة هي مركز ثقل الجسم، نرمز له بالحرف G ونحددوه. مثلا إلا كانت عندي أشكال بسيطة، راه هو المركز الهندسي ديال كل شكل. إذا الميزة الثانية هي لا droite d'action ou bien la direction، اللي كتسمى بالعربية خط التأثير أو الاتجاه. إذا غناخدو هاد الأمثلة الثلاث. بالنسبة للمثال الأول، la droite d'action est une droite oblique passe par le point A qui est le point d'action. إذا في المثال الأول عندي خط تأثير هنا مائل يمر من نقطة تأثير A. في المثال الثاني، la droite d'action est une droite horizontale passe par le point d'action A. إذا هنا عندي تأثير هنا أفقي، إذا خط تأثير والمستقيم الأفقي المار من نقطة تأثير A. بالنسبة للمثال الثالث، la droite d'action est une droite verticale passe par le point d'action A. إذا هنا عندي في المثال الثالث خط التأثير هو المستقيم الرأسي المار من نقطة تأثير A. إذا la droite d'action d'une force est la droite qui a la même direction que de la force et qui se passe toujours par le point d'application. إذا خط التأثير دائما كيكون مع اتجاه التأثير ويمر من نقطة التأثير. يقدر يكون خط تأثير مائل أفقي أو رأسي. إذا الميزة الثالثة وهي لو سونس أو المنحى. هنا غناخدو هاد المثال. Le jouet est attiré de la droite vers la gauche avec un fil. إذا quel est le sens de cette force؟ كيف كتلاحظ le sens de la force c'est de B vers A. الميزة الرابعة أو الكاتريام كاركترستيك سي لانتونسيتي أو الشدة. هنا باش نتقربوا أكثر من الشدة ناخذ هذا المثال. On accroche à l'extrémité d'un ressort deux corps de masse différentes M2 et M1 tels que M2 supérieur à M1. إذا غنعلقوا جسمين ذو كتلتين مختلفتين، واحد S2 عنده M2 و S1 عنده M1، بحيث M2 الكتلة ديال M2 أكبر من
واحد. إذا plus que la masse est grand, plus que l'allongement des ressorts est grand. كل ما كانت الكتلة أكبر كل ما كانت إطالة النابض أكبر كذلك. La force exercée par le corps S2 est plus intense que la force exercée par le corps S1 sur le ressort. إذا القوة المطبقة من طرف الجسم S2 أكبر أو أكثر شدة من شدة القوة التي يطبقها الجسم S1 على النابض. Donc toute force est caractérisée par sa valeur اللي كتسمى l'intensité. إذا جميع القوى تتميز بما يسمى بالشدة. On note l'intensité de force par Fp. Son unité internationale est le newton, symbolisé par N en majuscule. On a mesuré avec un instrument appelé le dynamomètre. إذا بالنسبة لشدة القوة نرمز لها بأحرف دون سهم. وحدتها العالمية هي نيوتن نسبة لإسحاق نيوتن. ولقياسها نستعمل جهاز يسمى الدينامومتر. وعندنا أشكال مختلفة من الدينامومترات: دينامومتر أكادرون، دينامومتر نيوريك، دينامومتر تيبولار. إذا إلا خدينا دينامومتر مثلا أكادرون كتلاحظ فيه تأشيرات، فيه تدريجات من 0 مثلا إلى 2 حسب المؤشر اللي غيشير ليا. كنقرا الشدة هنا ديال هاد القوة، إما نقول واحد مثلا ندير F تساوي 1 متبوعة بالوحدة اللي هي نيوتن، وغنقول في هذه الحالة F مثلا تساوي 1 نيوتن. إلى المؤشر كيشير لي 1.5 غنقول F تساوي 1.5 نيوتن إلى آخره. إذا الشطر الثاني من هذا الدرس وهي الريبريزونطاسيون دين فورس، كيف نمثل القوة. إلى جبت المميزات بشكل صحيح فغتسهل عندي تمثيل القوة. كنحتاج فقط هنا واحد السلم اللي غنحول به، لأن القوة الشدة ديالها نيوتن وأنا غادي نقوم بالتمثيل بسنتيمتر. إذا كيعطيوني في أي تمرين ولا في المعطيات السلم اللي غنخدم به باش نمثل ديك المتجهة. إذا on représente une force par un vecteur segment fléché. إذا كنمثلو متجهة أو كنمثل في التمثيل متجهة القوة بواحد السهم. le point d'application de la force est l'origine des vecteurs. إذا نقطة التأثير هي الأصل ديال هاد السهم. la direction et le sens de la force sont ceux de vecteurs. إذا الحامل أو خط التأثير والمنحى ديال هاد المتجهة، خط التأثير هو حامل هاد السهم، والمنحى ديال هاد القوة أو ديال هاد المتجهة هو داك السهم، والطول ديال هاد السهم هذا أو الطول ديال هاد المتجهة كان هو الشدة، بحيث نحتاج إلى سلم. إذا l'intensité ou la valeur est proportionnelle à la longueur du vecteur. Il faut donc préciser l'échelle associée à la représentation vectorielle. ملحوظة on représente les forces P F. راه عندنا الفيكتور P le vecteur F راه غير خطأ تما عندي سهم فوق P وسهم فوق F. et on écrit leur intensité par PF. كنحيد فقط إلا عندي المتجهة P كندير كنتكلم على لانطونسيتي ديالها، كنحيد نفس الرمز ديال المتجهة، كنحيد فقط السهم. عندي المتجهة سميتها F فشدتها كذلك كنرمز لها بنفس الرمز اللي هو F فقط بدون سهم. هاد ليكزارسيس دابليكاسيون نتمنى منكم تخدموه. إذا غنقراه لو سيستيم à étudier le corps S on donne l'échelle 0,5 cm représente un newton. Donnez les caractéristiques de la force F exercée par le dynamomètre sur le corps S. Représentez cette force F sur le schéma. إذا قبل ما نجزو هاد التمرين هذا دائما فاش كيطلبوا مني لي كاركتيرستيك دو لا فورس كنشوف هاد لا فورس اكزercée بار كي. سي هنا مثلا في هذا المثال اكزercée بار لو دينامومتر سور لو كور اس. اذا غنشد هاد المميزات نحاول ندير جدول او طابلو كندير فيه لو بوين دابليكاسيون، لا دروات داكسيون، لو سونس، لانتونسيتي. عاد من خلال هاد لي كارسي فاش غنحددهم بشكل صحيح غتسهل عليا انا داك ندير التمثيل ديال هاد المتجهه اعتمادا على السلم اللي عطاوني. هما عطاوني 0.5 سنتيمتر كتمثل ليا 1 نيوتن. بطبيعه الحال هاد المتجهه غنمثل الاصل ديالها هو غيبدا ليا عندي من نقطه التاثير، الحامل ديالها هو خط التاثير، لافلاش ديالها هو المنحى ديال التاثير، والطول ديالها كنرجع للسلم وكنقول هاد المتجهه كم هو طولها اعتمادا على السلم اللي عطاوني.
وهذا المثال هذا راه بحالو عندكم في الصفحه في الكاي ديال الكور في المانيوال عندكم لاباج 93 نفس التمرين عندكم الحل ديالو نفسه. ديروا لي هذا التمرين هذا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، ونتمنى تكونوا في صحه جيده.